Qui è John Connor, da Crystal Peak. Connor? Ma che diavolo sta succedendo? Chi è in comando lì? Sono io. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها القرار الوشيك للسيسي كبير المعرصين في مصر باعتقال الفنان إيمان البحر درويش. هو مغني مشهور جدا في مصر وفي العالم العربي لأنه شخر للسيسي، بل دعا الجيش والشرطة والمخابرات للانقلاب على السيسي، وقال إن السيسي يأخذ مصر إلى نكسة أخرى مثل هزيمة يونيو 67، وأنه سيؤدي إلى هلاك وتدمير مصر بسبب سد النهضة إثيوبيا. وكما سنقرأ الآن أنه قال له في الفيديوهات وعلى ما كتبوا على صفحته الموثقة على الفيسبوك أنه هذا الظلم والافتراء آخرته كما فعل الله في قوم عاد وفي قوم ثمود. فإيمان البحر درويش يدعو بمنتهى الصراحة، يقول هناك ثورة قادمة من الشعب المصري، وإذا لم يقم الجيش والشرطة بخلع السيسي ستحدث ثورة من الشعب المصري لخلعه. فالسيسي كلف كلابه أو نقابة المعرصين بتاعته اللي هي نقابة الفنانين والفنانات أن أصدروا بيان كما فعل فرعون لما دعا الناس أن تبرؤوا من موسى. ماذا أفعل في موسى؟ فهو نفس الموضوع. السيسي كبير المعرصين أمر المعرصين الفنانات والراقصات والهشتك بشتك أنهم يطلعوا بيان تبرؤ من السيسي، فصدر بيان رسمي من نقابة الفنانات والراقصات. تعالوا نبدأ ونرى. أولا أنا هنبدأ بصفحة الممثلة وفاء عامر، لأنه أصبح الراقصات بنعرف منهم مصر رايحة فين، مصر رايحة الكارثة. وهنأتي لصلة وفاء عامر بضياع مصر كما ضاعت الأندلس. في آخر الحلقة سنوضح الخطورة العسكرية أن أصبحت وفاء عامر شخصية عامة وبتكتب في الشأن المصري. فهنا في صفحة وفاء عامر نشرت بيان الاتحاد العام للنقابات الفنية اللي تعرف جموع فناني مصر اللي هم غالبيتهم معرصين يعني، عن استنكارها وأسفها ورفضها التام للتصريحات والتفسيرات والألفاظ غير المقبولة عشان هو شخر للسيسي. لكن ولا مؤاخذة فتح السيقان أمام الشاشات ده تصرف مقبول يعني. هو امتى يكون مقبول وامتى يكون غير مقبول يعني. وغير المعقولة وغير المسؤولة لفنان للأسف له مكانته في عالم الغناء. تلك التصريحات خرج علينا بها في وقت تكاتف فيه كل القوى الناعمة وتلتف حول الإنجازات غير المسبوقة للدولة المصرية النهضة اللي هو السيسي يعني. يؤكد فناني مصر أن ملف الأمن القومي خط أحمر لا يجب لغير الموكل إليه من المختصين النشر أو العبث بمفاهيمه وبقرارات الدولة المصرية الوطنية بشأنه. رئيس الاتحاد العام للنقابات الفنية الفنان أقصد المعرص عمر عبد العزيز. هنا نقابة المهن التمثيلية ونفس البيان بتاعهم. الفنان إيمان البحر درويش على صفحته بيدعو منذ فترة إلى عمل انقلاب عسكري على السيسي أو خلعه، وأنه يجب أن الجيش المصري العظيم، وهو بيعتقد أن في جيش في مصر يعني كما سنرى، سيقوم مفروض أنه يقوم بتدمير سد النهضة. وهو بيقول أنه في جلسة مجلس الأمن بدل ما تحاكم إثيوبيا على جريمتها حكم السيسي وفضحت خيانته، فهو الذي وقع اتفاق المبادئ بالتنازل عن مياه مصر. وعمل فيديو هنا الفيديو الفنان إيمان البحر درويش عمله. تعالوا نسمع جانبا مما قال. عشان حد يجي يهاود ناحيتي بس، مش مصر بس، العالم كله حياتكم 3 بالله العظيم، العالم كله، لا اعمل فضيحة عالمية بلا أدنى شك. فأنا لا بخاف ولا بتهدد ويقول لي أنا واخد سجن والحكم عنوان الحقيقة يعني. أنا تذكرت السادات عندما تم القبض على الشيخ المحلاوي في اسكندرية وتم اغتيال الرئيس أنور السادات، وطلع المحلاوي قال خدني من بيتي من وسط عيالي في العيد، ربي خده من وسط جنوده كلهم في العيد. ليه؟ لأن ربك وما كان ربك ناسيا. يعني ايه وما كان ربك ناسيا؟ ما بينساش. ربي حبيبي سبحان الله العظيم رئيس جمهورية بيعمل مناورات عشان يضرب السد وينزل خبر الاهتمام بتحريك مياه البحر. أي حد يفهم ايه غير ان الموضوع بتاع النيل ده يا جماعة ننسوه. بس ان انا مهندس مدني، في عندنا حاجة اسمها الهندسة الصحية اللي هي تنقية مياه المجاري.
نمرة 2، تحلية مياه البحر لا تصلح ل 100 مليون. تحلية مياه البحر تصلح لإيه؟ لمنطقة مثلا زي مرسى مطروح. الحاجة الثانية، تحلية مياه البحر السعودية والإمارات اللي هم أغنى مننا مليون مرة لم يتحملوها. ليه؟ لأنها بتتكلف كتير قوي. لما أقول أنا بحلي مياه البحر يبقى أكيد انسوا موضوع النيل، ده معنى يفهمه أي حد ما بيفهمش. الحاجة الثانية، الرئيس بيعمل مناورات نسر 1 ونسر 2 وحماة النيل، وأثيوبيا بتتريق. أنا حذرت علاء مبارك زمان قبل الثورة ب4 5 أيام والسيد عمر سليمان، وممكن يرجعوا لمسجاتي للسيد عمر سليمان. قلت له يا عمر بيه، إذا كنت أنا بيحصل معايا كده وأنا راجل مشهور يبقى الغلابة بتموت، أرجوك بلغ الرئيس. وقلت للسيد علاء مبارك أرجوك بلغ بابا هيحصل مصيبة في البلد، هم 4 5 أيام كانت قامت الثورة. قلت للرئيس السيسي هذا الكلام، لما يحصل معايا كده يا ريس وأنا راجل كنت من الناس اللي مأيداك بقوة وبدافع عنك بقوة، ويتعمل معايا كده وأنت لا تفعل لي شيء، هذا الكلام مرفوض تماما ولا أصدقه أنك لا تعلم. لا، أنت تعلم كويس قوي كل صغيرة كبيرة في هذا البلد. الحاجة الثانية، أنا من النوع اللي ما بيسكتش ومش مستعد للسجن، بس خلي بالك أنا مستعد للموت، لأن أنا لا أنطق إلا بالحق إرضاء لربي أكيد مش للناس. عندما يتم اعتقالي مش مصر بس اللي هتعرف، العالم كله هيعرف. وانا مفاجآتي كتير قوي، خلي بالكم. ليه؟ لان الذي لا يخاف الا الله ومستعد للموت. وانا قلت كده للرئيس على صفحتي، يا ريس الثورات ما بتقومش الا بامر الله عندما يقذف بحب الموت في قلوب الناس. فواحد حابب الموت وهو ان هو اصلا ميت ما يفرقش معاه، عشان كده تلاقي اللي معاه سلاح بيجري. ربي لو امر كله هيجري زي زمان. خلي بالكم، لو حد مس شعره مني او من ولادي زي ما حصل زمان ايام حبيبي العدلي، مش مصر بس اللي هتبقى عارفه، العالم كله. والله 3 اقسم بالله العظيم الذي لا اله الا هو، للعالم كله يعرف مدى الظلم الواقع عليا، وبالتالي هيعرفوا مدى الظلم الواقع على باقي الناس الغلابه. واذا لم ترفع عني الظلم يا ريس، انا هعمل شيء لن يتخيله بشر 3 بالله العظيم. واقول لكم كل سنه وانتم طيبين. يعني اذا كانت المخابرات والامن القومي خلت الناس ما حدش يعرف ينطق، ما هو ده يؤدي الى الغليان الذي يؤدي الى الانفجار. فكوني انا بحذر حبا في بلدي وحبا فيكم ان لابد من اختيار اسلوب تاني ليستطيع الناس ان يتنفسوا. وصفة عرفي جميل الامن القومي والمخابرات اذا لم تنهي هذا الموضوع تماما. ليه؟ لان هم فخر مصر ببطولاتهم. احنا كنا نفتخر بالمخابرات ليه؟ ان كل واحد فيهم كان بيضحي بروحه في سبيل هذا الوطن. وانا مش هسكت. عايزين تقتلوني انا جاهز للقتل، اتفضلوا. كل سنه وانتم طيبين. بعد ذلك الفنان إيمان البحر درويش توقف عن مخاطبة السيسي، بل أخذ يدعو الجيش والشرطة والمخابرات وبيقولوا إن هم وطنيين. فإن كانوا وطنيين هنشوف يعني. عملوا انقلاب عسكري وتحركوا يضربوا السد ويشيلوا المعرس الكبير ده. وطبعا كما سنقرأ الآن وصف النخبة الحاكمة في مصر بالنخبة المعرسة. والله صدق، هي نخبة معرسة فعلا. طيب، والمعرس لمن لا يعرفه اللي هو القواد يعني، ولا مؤاخذة. احنا اسفين بس الزمن بقى وحش خالص والله. هنا يوم 9 يونيو كتب موجه للجيش والشرطة: فين غيرتكم على شرف وتاريخ بلدكم. رئيس الجمهورية اللي هو السيسي قائد الانقلاب يعني يهدد ويتوعد اثيوبيا بضرب السد لو نقطة واحدة نقصت من النيل. قلنا الله اكبر، وقام بمناورات حماة النيل وفرحنا كلنا وقلنا اضرب يا ريس. وبعد كده صدرت قرارات من الحكومة بتحلية مياه البحر، يعني موضوع النيل انتهى. اثيوبيا بتتريق على الرئيس، على السيسي يعني، وتهديداته: ألا تشعرون بالغيرة على بلدكم والخجل من هذا الموقف المخزي؟ نحن نمتلك أعظم جيش في أفريقيا والمنطقة العربية، مفيش غيرة على شرف وتاريخ هذا البلد؟ زعلانين قوي من الحقيقة شديدة الوضوح. هنا كتب أيضا بيتكلم عن النخبة المعرسة، فبيقول إعلام العار اللي هو إعلام السيسي هيجيبوا لمصر العار، هم جابوه طبعا. وبيتحدث عن الفرق بين المعرس اللي هو الديوث يعني والقواد، والمعرس اللي هو في تونس يعني اللي هو متزوج يعني. وقال إن التعريس يمارس جهارا نهارا على مدار الساعة في مصر. التعريس هو شرح التعريس في بيع جزيرتي تيران وصنافير، التعريس في سد اثيوبيا، التعريس في ان ديون مصر اصبحت كثيرة. وبعدين قال ايه؟
المعرس يمكن أن يؤكد مثلا أن جزيرتي تيران وصنافير برازيليتان. المعرس يمكن أن يؤكد أن سد النهضة أكثر فائدة لمصر من السد العالي. المعرس سوف يؤكد أن حقوق النفط والغاز بالبحر المتوسط من حق اليونان وقبرص وإسرائيل. المعرس سوف يؤكد أن زيادة الديون على مصر بشرة خير. وبعدين قال في ديكتاتورية، فساد، جهل وفرعنة، خرافات. وبعدين قال في النهاية توقع أن تسقط الدولة كما حدث في ثورة 25 يناير. بل نعجب أن مذيع ينبح طوال الليل من داخل وطنه لحساب دولة أخرى دون حياء أو خجل. كما تعلمون الإعلاميين المعرسين بتوع السيسي يعني طلعوا يقولوا الجزيرة سعودية تيران وصنافير وليست مصريتين. ففي إعلاميين داخل مصر بيدافعوا عن السعودية، أو مش عن السعودية، عن آل سعود يعني، ما هم برضو في التعريص سواسية يعني. وبعدين بيقول لك التعريص أصبح مهنة تتبارى فيها النخبة المعرسة. وبعدين يوجه في الآخر نداء لرجال مصر المخلصين من جهاز المخابرات العامة والحربية والأمن القومي بإنهاء وصمة العار التي قد تلحق بشعب مصر إذا استمرت هذه الفئة في هذه الخيانة الكبرى التي تسمى التعريص. وقال إن المفروض الثورة المقبلة تكون تحت عنوان لا للتعريص. فطبعا هو لما بيتكلم بتوع ضباط المخابرات وضباط الجيش وكذا، وهم أصلا دول معرسين أيضا يعني، بس هو بيعتقد إن هم مخلصين وبيدعوهم لعمل انقلاب عسكري. ما هم شايفين كل هذا التعريص يعني. هو السيسي ليه تجرأ يا جماعة وعمل كل هذا التعريص والخيانة والدياثة علنا وجهارا ونهارا؟ لأنه لا اللي تحت منهم معرسين. وفي القرآن الكريم على فرعون فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا فاسقين. فلا يمكن السيسي يرتكب كل هذه الجرائم والخيانات والدم والقتل ومصر ومياه النيل وإلى آخره إلا لما يكون ضباط الجيش والشرطة والمخابرات شغالين في التعريص معاه. طيب هم ممكن ينقلبوا عليه، ممكن لمصلحتهم، لأنهم كلهم مستعدين أن يقتلوا أبائهم وأمهاتهم من أجل أن يصلوا الحكم ويجلسوا مكان السيسي. والسيسي أصلا لا يأمن لا وزير دفاع ولا رئيس أركان ولا أي حاجة، ويعرف كلهم يطعنون بعضهم البعض. هنا كتب إن أنا إلى المشككين في وطنيتي وحب وإخلاصي، وإن أنا كنت بغني للوطن دون تكليف من أحد. يوم 10 يوليو كتب حقائق ثابتة لا تتغير. وبعدين كتب عن الذين سجنوا وعذبوا وإنها تحصل ثورة في مصر. وفي الآخر قال يا شعب فوق دهية سمك وشوف أصول أسباب غمك، عصابة اللي هم السيسي والمجموعة بتمص في دمك، وقريبا سنعرف القصة كاملة من أصحاب الضمائر. يعني هو واضح إن هو مسجل فيديوهات وواضحها في الخارج، يعني احتمال لو السيسي جه ناحيته ولا كده ينشرها. هو قال إن أنا هسيب البلد وأمشي، لكن لا نعرف إذا كان خرج أم لا، ولكن أعتقد إنه لا يستطيع الخروج أو إنه منعونه من السفر يعني. بعدين هنا بيقول للسيسي بقى، بيقول له إيه؟ إن ربك لبالمرصاد. وبيقول بقى أنت فاكر نفسك، افتكر ربنا عمل إيه في الظالمين. فبيقول ربنا قال ألم ترى كيف فعل ربك بعاد وأرانا آياتي في كل الظالمين حديثا وقديما. وبيقولوا ربنا يقول سبحانه وتعالى ألم ترى كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. يعني لم يخلق مثلها في البلاد وربنا دمرهم بسبب ظلمهم. فبقول له هيحصل فيك هذا يا سيسي أنت والخونة يعني. فبيقول لك مش عاوز حد ينطق بكلمة ويقول لي مصر محظوظة والشوية دول، فهي بلد لم يخلق مثلها في كل البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. خدتم بالكم أو انتبهتم لطغوا فأكثروا فيها الفساد؟ هذا هو الفعل الذي استحق عنه العقاب. والعقاب كان فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد. فبعدين بيقول إن الله فلو شاء الله لسلطهم عليكم فقاتلوكم. هذا أمر الله ومكره بالظالمين، فمهما بلغ مكره على السيسي وزبنيته يعني فالله خير الماكرين، وأشعر أن نصره لقريب ولا يعلم جنود ربك إلا هو ألا إن نصر الله قريب. إيمان البحر درويش. هنا بقى بيتهم السيسي في الخيانة وبيقول يا جماعة انظروا اللي حصل في مجلس الأمن، من أعطى إثيوبيا الحق في بناء السد والرد بهذه الجرأة والوقاحة وهذا الجبروت إنه اتفاق المبادئ الذي وقع عليه عبد الفتاح السيسي بإرادة منفردة لإثيوبيا، وهو المرجع الوحيد الذي يعترف به العالم للقضية. إن جلسة مجلس الأمن يا جماعة كلها تحولت إلى محاكمة للسيسي، يبقى تقول السيسي وافق، السيسي مضى، السيسي عمل، فكان مسألة عار يعني. أيضا هنا كتب الخزي والعار، فيقول إذا كان لدينا أقوى جيش في أفريقيا والشرق الأوسط وإثيوبيا
تفعل ذلك بالأدنى خوف أو تردد طوال هذه الفترة، فأي خزي وعار عليك يا مصر إن لم ينتفض رجالك المخلصين الشرفاء من الجيش والشعب دفاعا عن شرف مصر العظيمة. ينتفضون يعملوا إيه؟ يخلعوا السيسي ولا يحاربوا إثيوبيا؟ لا يمكن يحاربوا إثيوبيا لما يخلعوا السيسي، فالدعوة لانقلاب عسكري يعني. وبعدين يقول لن تستطيعوا إذلال مصر وشعبها يا خونة، على السيسي يعني والمجموعة بتاعته، ستدفعون ثمن هذه الخيانة قريبا جدا، طوال حياتكم أحقر من البشر، اخص عليكم. وبعدين بيتكلم على آل سعود والإمارات، وبعدين كتب على فين يا مصر، وبعدين بيقول للسيسي أن تسلك طريقا سلكه غيرك وتنتظر نتيجة مختلفة. عبد الناصر حكم مثلك بالقمع والمخابرات، وكانت النتيجة نكسة 67. والسادات تم اغتياله، وجاء مبارك وحكم بنفس الأسلوب وأيضا تم الإطاحة به. فبيقول للسيسي يعني هتكون النتيجة نفس الموضوع تقريبا يعني. نختم بهذا المقطع للشيخ سعيد الكملي، وعالم كبير جدا، عالم مسلم كبير جدا من المغرب، وعنده علم غزير، فيديوهاته ومحاضراته موجودة على اليوتيوب. فالشيخ سعيد الكملي تحدث عن أسباب سقوط الأندلس. في عالم مسلم كان في الأندلس عند سقوطها، هو من الأندلس وجاء إلى مصر، معرفش إيه اللي رمى على مصر، راح حتة تاني. فتحدث وعمل كتاب كويل، لكن ذكر فيه جملة واحدة عن أسباب سقوط الأندلس. تعالوا نسمع، نشاهد ماذا قال عن أسباب سقوط الأندلس. وأنا كنت أتساءل، دائما كنت أتساءل، لماذا الأندلس تلك القوة يتسلط عليها قوم جهلة؟ وجدت جواب هذا السؤال عند أبي العباس القرطبي، شارح مسلم، شارح مختصر مسلم. قال إنما ذلك لشيوع الفواحش، قال من شبانهم بالفعل ومن شيوخهم بالإقرار. لا تأمن الفروج، لا تأمن الأموال في بلاد المسلمين في الأندلس. ألا تلاحظون إن هذا أيضا من أسباب سقوط مصر؟ إن أصبحت الراقصة فيفي عبده الأم المثالية، إن أصبحت الراقصات والمتمايلات هن المكرمات وحافظات القرآن الكريم في السجون، إن أصبح محمد رمضان والبلطجية والحشاشين ويعملوا حفلة في مهرجان القاهرة خمور وحشيش، واللي جابوا ولاد حمو بيكا ومغنيين كده لترويج الخمور والحشيش والبانجو، هم أصبحوا اللي في الملاعب وفي الاستاد وفي الجماهير وفي كذا. أليس هذا نفس ما جرى في الأندلس؟ هو نفسه، أن أصبح المسلسلات كلها دعارة وفسق وفجور. أليس هذا ما حدث في زمن الفن الجميل أيام الهالك جمال عبد الناصر؟ ألم يكن الشعب كله يحشش كي يسمع المغنية أم كلثوم؟ أنا أعرف واحد من قرية مجاورة لنا باع أرضه كي يسافر للقاهرة ويسمع أغاني أم كلثوم. شوفوا الانحطاط اللي الشعب وصل له عنها ما غنت أم كلثوم يا أخي. ونحن هزمنا طوال ما كانت أم كلثوم تغني. هزمنا في حرب فلسطين 1948 وهي تغني، وهزمنا في حرب العدوان الثلاثي 1956 وهي تغني، وهزمنا في حرب النكسة 67 وهي تغني. فلما أسكتها الله ربنا الحمد لله نصرنا في حرب أكتوبر 1973 قبل أن يتآمر السادات ويحولوا إلى هزيمة. فلذلك أنا بدأت بصفحة وفاء عامر، لأن لما أمثال وفاء عامر يتحدثون عن الوطن والأمن القومي اعرف أن هيكون مصيرنا كالأندلس. فلذلك يجب أن الشعب يتحرك، وأنا بقول الفرصة آتية، يعني ممكن احنا ننتظر اللحظة بإذن الله إن شاء الله. والنظام ضعيف وهش، وما كنا نتحدث فيه حتى اللي كانوا يقولوا في مصر الجيش ورجال، الآن ها هو إيمان البحر درويش الذي غنى لهم بيكتف ما فيش جيش في مصر. أنت بنيته فين الجيش؟ هو الجيش هو أكل الثعابين واللي بتعمله الصاقة ويمشي يعمل لك بزازه كده. أردوغان المدني في تركيا اللي ولا لعب صاعقة ولا عقلة البطن ولا شفت الجيش التركي والعساكر وهي بتعرض صدورها كده. أردوغان المدني ضرب الجيش الروسي في ليبيا، وضربه في أرمينيا، ناجورنو كاراباخ في أذربيجان، وبيأدبهم في سوريا. ده أردوغان المدني الذي انتخب من شعبه، رجل مسلم مخلص مثقف متعلم، انتشل تركيا. وأردوغان يا جماعة بقاله 20 سنة في الحكم، أو حزبه يعني، هو الحكم حتى لم يخلص له من 4 سنوات إلى حد ما. وهؤلاء المعرسين اللي حكموا مصر منذ 1952 70 سنة حتى اليوم، والمجال ضرب في مياه القاهرة. في الختام أنا أعتقد أن السيسي سوف يعتقل إيمان البحر درويش، وما بيان نقابة الراقصات والراقصين إلا تمهيدا لذلك. ده ليس لها أي تفسير آخر غير ذلك يعني.
أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة وضحت، وأرجو منكم الاشتراك في القناة بالضغط على الزر. أسفل الفيديو رابط صفحاتي على الفيسبوك وتويتر أسفل الفيديو. هنا قائمة بالفيديوهات الوثائقية والتاريخية أرجو أن تشاهدوها لأهميتها في مجال التاريخ. هنا سلسلة فيديوهات نشرت فيها عن تاريخ مصر بأسلوب مبسط لطلاب الثانوية العامة ولغير المختصين أو غير المتعمقين، يعني حلقات تعريفية. أرجو أن تشاهدوا هذه الحلقات وأن تشتركوا في القناة. وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Quando giunse alla piena autocoscienza, Skynet si era già diffusa dentro milioni di server in tutto il pianeta. Nelle normali reti di computer degli uffici, dei dormitori delle università, dappertutto. Tutto il software, tutto il cyberspazio. Addio nucleo del sistema. Nulla e nessuno poteva escludere Skynet. L'attacco iniziò alle 18:18, proprio come aveva detto Terminator. Era il giorno del giudizio. Il giorno in cui l'umanità fu quasi completamente distrutta dalle armi che aveva creato per proteggersi. Avrei dovuto capire che il nostro destino non era mai stato quello di fermare il giorno del giudizio, ma semplicemente di sopravvivere ad esso, insieme. Terminator lo sapeva. Aveva cercato di dircelo, ma il mio subconsciente non lo voleva sentire. Forse il futuro è già scritto. Io non lo so. So solo quello che mi ha insegnato Terminator. Mai rinunciare alla lotta. E mai rinuncerò. La battaglia è appena cominciata.